كيف بعدكم، sorry مش انت، ما بعرف مين، بعدهم علقانين بمدري مين شو بده يقول. حبيبتي ربطة الخبز ما بقى يجيبوا لي اياها، عندي فرصة وحدة to live. I am satisfied. فيرا بتعرف أنا كيف عايشة. نحن هيك أنا رح آكل جاتو لأنه نشفتي لي ريقي. طلع الحق علي هلا. إذا زادت هلا فيرا عم تطلع، عم تعمل هيك، عم بتقول بكره في تليفون ساعتين. لا كانت زعلانة لأنه هي بتعرف أنا شو هي، she knows أنا عن شو عم بحكي. طيب ما نحن كمان مش حكي جرايد يعني، نحن كمان لازم نعرف. بكل الأحوال أنت بتزعلي منا لدكتور فيرا. فوتي عندي على اللايفات وشوفي كيف بحكي عن ال mental health، بحكي اشياء عن Jesus. لا لا خلينا انا اخبر. لا لايفات على تيك توك؟ لا اتمنى، بس هول اللايفات يعني ممكن تكوني عم بتطلعي مصاري. لا ما بدي خبرك، بفوت على الانستغرام بعمل ال live، بعمل له screen record وبنزله as video على التيك توك. ما بتطلعي هول تبع تكبيس ولا مرة. بقى الي شهر، وانا في عندي جروبات كلهم مسيحية Christians، نحن بنبشر. يعني انا بحكي اكثر شيء عن الناس اللي فايتين باليوغا وبال universe وال energy، this is energy. انا بعمل معهم الحوار لاقنعهم. انت ضد اللي بيامن انه هيدي اشارة من ال universe وال energy الغلط انه بيامنوا باللي خلقوا الرب، ما بيامنوا بالرب. فيني يامنوا بالاثنين اللي فايتين. ليك نحن هلا بحرب عالمية، it's warfare. بدهم يشيلوا الديانة وعم بيعملوا manipulation لكل ال teenagers انه يفوتوا بشيء اسمه new age. okay؟ ليش انا بدي ابعت رسالة لل universe واعمل manifestation؟ وانا هيدا كذب. كل شيء هلا انت قاعدة هيك باراده الله، كل شيء بيصير بحياتنا باراده الله. يعني نحن مسيرين مش مخيرين. لا بالدين المسيحي لا في حظ ولا مسير ولا مخير ولا اسم ونصيب، هيدا مش موجود بالانجيل، ممنوع نقوله. نصيب هذا برنامجي، اسم ونصيب. لا بالدين المسيحي لازم يعرفوا الناس انه نحن لا مخيرين ولا مسيرين ولا في chance ولا في شيء. شو في؟ في الرب اللي شايفه الافضل لإلك، حتى لو انت كنت بالخطيئه بالوحل، شوفي كيف بيطلعك لانه بحبك وبده اياكي. سبحان الله. ويسوع بس إلي له تعا، بس تعا، يعني تعا بده يكون من كل قلبك. إيه. هلا بكره عندك إيه بكره عندك تليفون ساعتين تقييم للحلقة. هلا وشو قال؟ بالعكس انا كثير حبيت اسئلتك للناس تفهم اكثر علي انا وين. بالعكس. وهلا.